بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بك البنات، نتمنى لكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم plat تاع roulé اللي الناس الكل يديروه ويعرفوه، يعني كل واحد وطريقته. جبت القدرة نتاعي راح ندير la sauce نتاع ال roulé اللي هو درت فيه طرف الدجاج مع شوي بصل، وجبت واحد الساعة شوي سمعه مع شوي زيت باش تقلى لي اللحم مليح مع البصل، تذوب البصله مليح. هيا نشوفها تقلات مليح هكذا، نشوفوها تقلات وحنا نلوحو les épices تاعنا اللي هو شوي فلفل الكحل بالطبع، شي موطارد وشوية زنجبيل. هذا مكان. ولا بغيتي تلوحي الكزبر لوحي، ما فيها لا معليش، ما تكثريش برك الكزبر. حنا نحطوهم ومن بعد نجيو لهنايا اللحم تاعنا اللي هو ال viande hachée ودجاج مفروم. جبنا viande hachée ندير له شي بصل، شوي كزبر، شوي زنجبيل، شوي فلفل الكحل وشوي ملح، شوية برك. ومن بعد نجيو للدجاج، صدر الدجاج تاعنا نديرو فيه شوي كزبر، شوي موطارد، شوي زنجبيل، شوي زوج مغارف نتاع chapelure، وشوية فلفل الكحل وشوي ملح. هذه هي. ومن بعد نعجنوهم مليح. اللحم تاع المفروم كان مجمد، ومن بعد جبدته يعني حطيته شوية في طاولة العمل باش يتنحالو هذاك la glace تاعو هذاك شوية. من بعد عجنتهم مليح بطريف زيت هكذا، ومن بعد خبزتهم، حطيتهم فوق papier film وخبزتهم فوق طاولة العمل. هذه هي في زوج. نحط الخبز الاول ونخبز الثاني وندهن شوي papier film تاعي ذاك، نخبزو بس ندهنو شوي بالزيت باش ما يتلصقليش اللحم فوق ويجيني مليح هكذا. خبزت الاول وزدت خبزت الثاني هكا حبيباتي، نخبزوهم مليح، نخبزوه ومن بعد نخليوه هكا، ومن بعد نحطوه فوق الاخر اللي خبزناه الاول، هو اللحم هو صدر دجاج، نحطوه بعضهم ومن بعد حنا نخبزوه ونعدلوه نحطوه فوقو ها هو هكا. حنا نديرو له الفرماج، اللي نديرو الفرماج اللي ما يذوبش باش يقعد لداخل. انا درت شاف، نتيا ديري واش عندك، مثلثات ما يذوبش مليح ديريه، اللي عندها دير. انا درت هكا ودرت الزيتون، ومن بعد يعني ما جانيش بالزيت، ما عجبنيش الزيتون، وانتي ما ديريش الزيتون. انا درتو بصح انتي ما ديريش، لا لا هكذا. عدلت مليح الزيتون هذا، ومن بعد روليتو فوق بعضه، وعدلت مليح ال roulé تاعي هكذا درتو. ومن بعد نعدلو في papier film هذا مليح باش كي يطيب يجي مليح، يجي مرولي مع في بعضه. انتي تدسيه شوية لبعضه باش يجي ما يجيش roulé هكا. عاد بعد عقدنا منه، ومن بعد جبنا papier aluminium وحطيناه فيه باش هكا يطيب مليح. وانا جبت plat تاع four، درت له شوية ماء وحطيته في ال four، دخلته هو طاب، جبدته وجبدته درته في المقله ودرت حمرته شوية بشوية زيت وزبده، وجبته هنا نقص فيه ها هو هكا. ما تقصيهش وهو سخون، قصيه شوية يكون بارد باش هكا ما يتفتتش برك. هذا ما كان. هياكي قصيه يكون الموس مليح باش ما يكونش الموس، يكون الموس شوية ماضي مليح باش يقصو هكذا. قصيناه ها هو ال roulé تاعنا يتقص ها هو هكا. من بعد كي نقصوه نجيبو الصحن تاعنا نحطوه في صحن التقديم تاعنا ها هو كا ستفناه وعدلناه مع طرف الزيتون. الزيتون درتو في الماء la sauce تاع مرق، طاب مع المرق يعني نحالي المقطع. وهاي la sauce تاعو. بغيتي ديري la sauce تاعها تجبدي شوية ديري لها شوية فرماج، بغيتي تحيها ديري crème fraîche هيا كي، وديري لها شوية في la sauce تاع crème fraîche سائله، ديريها فيها المرقه وديريها وتخلطيها وتحطيها فوق المرقه، كل واحد كيفاه باغي. ها هو الدجاج تاعنا حمرناه حتى هو، حطيناه في ال plat تاعنا، حطينا شوية قارص، وها هو ال plat تاعنا. ان شاء الله تجربوه تاكلوه بالهنا والصحة، بصح ما ديروش الزيتون خاطر الزيتون يخرج. انا هو باين خرج لي الزيتون. ديروا فرماج وحده وانت لا تاكلوه من هنا والصحة. ملاقات الخير.